اغرب كبه مشوية اليوم اصورها عند ابو عبد الله بالكراده، والطعم مالته كلش طيب واللحم عراقي 100% وسعره بس ب 2000 دينار. عن طريق هالعربانه يساعد العمال وياه ويطلع الايجار مالته من مال البيت. ابو عبد الله حبيت اقدم له الدعم من هذا الفيديو لان ماكو احد جاي مصوره، ويطلبون من عنده مبالغ كلش قوية. اتمنى تروحون تزوروا وتشترون من عنده. قدامكم نجرب التكه مال الدجاج. يابا الريحة والطعم يخبط ليش والله العظيم. وهنا صورت لكم خدمة التوصيل داخل الكراده بس، وعمره خسارة ما نجرب الاجنحة والكباب الموجود عنده. هي سورية مو صح؟ وماكو من عندها بالعراق. بس هنا يعني؟ بس هنا. قدامكم ابو عبد الله حط لكم الاسعار مال الدجاج الموجود عنده. شنو الاسعار عندك ابو عبد الله؟ والله الكبه ايش قد سعرها؟ كبه ب 2000. تمام ب 2000 بعد. اجنحة ب 3، نفر ب 12. تمام. تكه ب 2000، نفر ب 8. عاشتي لك. والفخذ مال الدجاج قد سعره هذا؟ ب 3. الساعة 7 المغرب لحد يا ساعة باقي؟ 3 بالليل. لحد الساعة 3 بالليل. مكانك وين بالضبط صاير؟ فلكه ب 2060. فلكه 62 هاي هنا قدامكم. وين بالضبط؟ مقابل الخاصتي. مقابل خاصة ابو عبد الله. العمال مالته لابسين جفوف، من تشوفون هنا قدامكم باع النظافة اول شيء. هنا كله شغل بيت، يعني تبله بالبيت يساعدوه اهله على ما يطلع فلوس الايجار. باع هنا قدامكم هاي تتبيله مال خضروات وهذا الدجاج. هنا قدامكم راح نجربها اللي صار على الفحم ذايبه ذوب، بس باعوا لي اياها والنكهه مالتها اكيد كلش قوية. دمار شامل. ابو عبد الله يستاهل تزوروه بالكراده مقابل الخاصتي. وطيب الاكلات اصورها لكم جواد عبد الله الشحماني.